متتبعاتي الوفيات الغاليات، لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، مزيان؟ كيف دايرة الاحوال ديالكم؟ طيبه. نتمنىكم ان شاء الله انكم تكونوا لاباس، تكون اموركم بخير وعلى خير. بعد صراحة التليفون بزاف، ولكن هكا باش نحاول نوريكم الموينات اللي كاينين. الله يكبر بكم، الله يجعل كلشي في ميزان حسناتكم، لهلا يخطيكم، بصحتكم وراحتكم مويناتكم اللي وصلوكم وراكم فرحانين بيهم. بس غن partager معكم هذا الفيديو هذا. اليوم السبت، راكم في الدار خارجين، زهره راهي مع l'emballage ومع السليقه هكا ديال الناس باش توصلهم في امان الله وحفظه. فيديو جديد وسويعه جديدة نتقاسموها ان شاء الله مع بعضياتنا، ونبداو الفيديو ديالنا والكلام ديالنا بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حطوا like الفيديو، لهلا يخطيكم والله يكبر بكم، راكم عزاز وغاليين حتى نتوما. واللي مازال ما جاوبتش في الواتساب ولا ما كنوصلش، تعاود دير لي السلام اختي زهره باش كتطلع، لان كاين كم هائل ديال الرسائل. اليوم كاين بزاف ديال الحوايج، صراحة ما بغيتش ندير لكم هذا الفيديو طويل بزاف باش يهبط عندكم دغيا. صبروا البنات، ما عرفتش، قولوا لي واش هكا الاضاءة احسن ولا هكاك احسن؟ على ما اظن ان هكا احسن، ولكن ما غيبانوش ليكم، ما غيبانش لكم هادشي اللي كاين هنا. انا صراحة خصني نبقى جالسة غير هنا ونتقاسم معكم. غادي نجلس هكا على ركابيه ونحاول نهضر معاكم. كاين بزاف ديال الحويجات، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها والف مرحبا، وشكرا لكم على كلام الخير، شكرا لكم، الله يكبر بكم، راه نتوما هما الطاقة الايجابية ديالي. تحية كبيرة للاخوات اللي خارج ارض الوطن وبغاوني نرسل اليوم ان شاء الله نسول على الوكالات باش توصلهم السخيره ديالهم في امان الله وحفظه ان شاء الله بحول الله. بالنسبة لهذا النهار هذا شنو كاين؟ يوميا يوميا غيكون الجديد مع اختكم زهره، واي وحده كتسول على اي article من ال article ات الا هو غيكون حاضر ناظر ان شاء الله بحول الله. اليوم ان شاء الله الناس ما غاديش نطول عليكم بزاف. هاد السوبيره هادي كيف كتشوفوا غزاله، الشكل ديالها فن. سمحوا لي، كنصور في هذا الوقت هذا اللي زعما العشية، الحال مشاو بحال واخا مشى على الضو ما كافيش، يعني ما عاطيش الاضاءة حقها. نتوما كتشوفوا البنات هذا ال pack هذا كاين غزال، بقاو منه ثلاثه، والناس اللي غاديين في الطريق كنقول لهم بصحتكم وراحتكم مسبقا. السوبيره فيه غزاله وواحد الورده وواحد الحطه، وان شاء الله غنجيب لكم ال nappe ديال الطبلة ديال شهر رمضان اللي غادي فعلا غتفرحوا فيه، وشي حاجة اللي واعرة بزاف. هانتوما البنات بالزليفات ديالو، بصراحة الطبيله ديال شهر رمضان كتبقى عندها واحد الميزة، كتبقى عندها واحد الميزة وكتكون مسوله وزوينه وكل شيء كيتول هكايا الطبيله ديالو، واخا كيكون عندنا كنبغيو الجديد. هانتوما البنات، هانتوما شوفوا ليا غزال هذا الطقم هذا. المهم اللي بغات شي حاجة دوز عندي الخاص وغن partager معاها الاثمنه. بالنسبة للاخوات اللي تيقول لك اختي زهره ما كتقوليش لينا الاثمنه، لان البنات كاين بزاف ديال الربن، وبعض المرة كنغلط في الثمن وكنصدق في مشكل والله العظيم. داكشي علاش اللي داز راه اثمنه مناسبين، غير بالي قبل ما يسالي، لان غت liquider هاد السلعة هادي عاوتاني الجديد، وحتى لا بقات غيكون الجديد دائما الجديد. جاية سلعه واعرة بزاف، غير البنات اللي ما كتوصلهمش ال notification ديال القناة وحتى كيدخلوا يقلبوا عليا مرة مرة، يدخلوا ويعاودوا داك ال abonné، يعني يعاودوا داك الجرس، وراه فيما نحط الفيديو ان شاء الله غادي يهبط لعندكم. بالنسبة لهاد la cocotte هادي واعرة البنات، المانية، ال top، ال inox ديالها واعر. تحية الاخوات ديال مدينة مراكش والسماره الصحراء اكادير اللي livré تها لهم. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها، هذه 4 لتر البنات، حتى انا حماقيت عليها وغنخلي وحده ان شاء الله لراسي. واعرة، اليديدات ديالها حتى هما حمرين، يعني فيها واحد العبار ديال النصيب ديال عائلة فيها خمسة الناس، اربعة الناس، تبارك الله كافيه وموفيه. هاد الكوكوط هادي اللي بغاتها دوز عندي الخاص، بقى فيها العدد محدود، بقاو فيها وقيلا شي ثلاثة البنات. هنايا بالنسبة لهاد الطقم هذا ديال المقالي كيف كتشوفوا حتى هو غزال من الكرانيت الواعر بزاف، شي حاجة top de top. وبصحه البنات اللي خداوهم، فيهم الكبيرة وفيهم ال moyenne وفيهم الصغيرة. هما كنهضروا على الكبيرة وال moyenne والصغيرة، راه تبارك الله راهم كبارين البنات ماشي صغار. سمحوا لي، بالنسبة الكاسرونات ديال الكرانيت، شي حاجة واعرة بزاف. هانتوما كتشوفوا اللي بغات شي حاجة تدوز. بقى عندي هذا اللون، بقى عندي قهوة وحليب في الكاسرونات. المهم انا دابا حاله الفيديو وكنصور لكم بكل تلقائية وكنصور لكم على ركابيه. هنا بالنسبة لل moule ديال الكرانيت حتى هو غنجيب لكم فيه الزواقات كاملين. دابا كاين هذا النوع هذا، لان قبل ما كنحط الفيديو كيدوزو عندي البنات الخاص، كنحط ستوريات انستغرام، غنخلي لكم انستغرام والفيسبوك هكا في صندوق الوصف. ملي كنكون مشغولة هكا كندير petit vidéo كنرمي في انستغرام، كيدوزو عندي البنات بعض المرات كيتقداو. يعني كاين شي سلعه اللي انا ما كنحطهاش في القناة كتكون تسالات، يعني خصها تتعاود تجي. هنا بالنسبة للمقله العجيبة عندي ال rose، عندي الكحل، وعندي ال rose، عندي الكحل، وعندي ال marron. عندي فيها البنات d'origine ماشي التقليد، كنقولها وكنعاودها. كاينه هاد المقله هادي، يعني بالنسبة للغرانيت ديالها راه فيها d'origine. المقله العجيبة فيها d'origine وفيها التقليد. احضروا التقليد، يعني بالنسبة للبنات اللي تيقولها لي احضروا التقليد. هاد المقله هادي راه في la qualité الاصلي ديالها البنات. كتدخلوا المواقع، كتدخلوا كتمشيو عند موالين المواعن، القش وال bagage موجود، ولكن بانواع. يعني كنمشيو نتقداو تلقاو الاصلي والمتوسط وال zéro، ونفس اللون، نفس الطابع، نفس الكارطون، والاسمنه كتختلف كل واحد ومع من طاح. كاين اللي كيطيح معاه شي واحد اللي كيشرح له كيوريه وكيبغي يدي طريف الخبز الصغير، كاين اللي كيمشي كيتقدى مسكين حتى كتكرط له وكيبقى يدعي وكيشحت. كل واحد وشنو. انا كنقولها وباقا كنقولها، وجهي مع متتبعاتي وفرحتي بدوك les audios ملي كتوصل البياسه الاخت وكتفرح وكتدخل كتشكرني وكتدعي معايا ومع وليداتي ومع والديا، هذاك عندي هو الربح. نبيع بياسه في السيمانة ونعطيها لك في la qualité تكون واعرة. بالنسبة للناس اللي وصلهم ال pack ديال الكوكوط، بصحتكم وراحتكم. هذاك ال pack راه زوين وكيسولوا عليه البنات بزاف، وان شاء الله باذن الله، باذن الرحمن، ملي يدخل نهار الاثنين غادي نبارطاجيه معاكم ديال داك ال pack ديال تكنو سويس. ان شاء الله باذن الرحمن غنبارطاجيه معاكم. بالنسبة عين البنات، بالنسبة لهاد الطناجر هادو خرجوا les gammes كاملين فيهم. ها نتوما بقاو عندي هنا ثلاثة د الحبات. تحية الناس ديال السماره الصحراء اللي طالبين ليا الكوكوط ديال ربعه دجاجات في هذا ال inox هذا. الثمن ديالها طالع، ولكن كيقول لك الا حطيت طنجره في داري نعرف راسي شنو حطيت. انا شنو جبت لكم اخواتي؟ جبت لكم الاولى يعني ديال الاستعمال اليومي ديال الكوزينة ديال السيدات، يعني فاش غتسلقي وغادي طيبي. هانتوما البنات كتشوفوا الشكل ديالهم، شي حاجة واعرة. غادي نقلب ليكم، انا دايرة واحد البوفه هنا باش نجلس ديال لا ماكوم. هادي طالبينها ليا الناس في الطنجره الكبيرة ديال العائلات، ملي كنبغيو اختي نديرو شي رفيسه نصبو واحد ثلاثة دجاجات اربعة، وطالبين هاد الماركة هادي في الكبيرة ديالها. ان شاء الله غادي نجيبها لهم وحتى غتوصلهم الباب دارهم. واللي خداو هادو وشكروهم، راكم دوزو عندي الخاص نحط لكم les audios ديال الناس بطبيعة الحال بالاذن ديالهم، راهم فرحانين بهم. شي حاجة اللي واعرة واعرة البنات. انا باغا بحال هادو غتشوفوني في الروتينات بيهم، وباغا بحال هاد الكوكوط هادي غتشوفوني كنطيب بها لان فني. غادي نوريكم الكبيرة، هادو كيمشيو طقم. انا جبت الصغيرة، هما فيهم الارقام، يعني كاينه نشوف لكم حيت كنسى، فيهم 20، هادي 23، وهادي 22. المهم فيهم الارقام، كنبداو حنا طالعين، والكبر ديالهم بطبيعة الحال كيتزاد. انا درت ثلاثة المتوسطين، يعني اللي غيمشيو للسيدة في الكوزينة كيف ما عجبوني انا عارفه غيعجبوا الاخوات. غنعطيكم 24 شوفوها. الصراحة انا هادشي راه خصنا نحلو قبل باش ما يبقاش يضيع ليا الوقت هكا في الفيديو. ها نتوما البنات، لان البنات كيبغيو كيشوفوا. ها نتوما كتشوفوا ملي كنحطوهم هكذا على بعضياتهم ما قديش ونهزهم لانهم ثقال بزاف. غنحطهم لكم هنا، شوفوا الشكل ديالهم شحال زوينين، شي حاجة واو واعرة. غادي نحاول نشوفوا هاد الكاميرا هادي واش مزيانه، و les articles الاخرين راهم كيبانوا لكم. اللي بانت لا شي حاجة ما وريتها لاش. كاين ال batteur ديال لا ماكوم الاصلية، شي حاجة واعرة. كاينه في ال batteur، كاينه العصاره ديال الليمون لاصير الاسبانية واعرة ديال جوج قطع، ها هي. بانيني ديال لاماكوم كاينه هادي. تحية الناس ديال بركان اللي خداوها، بصحتكم وراحتكم. وكاينه هاد البانيني هادي حتى هي زوينه، حتى هي livré تها البنات. هادي التوصيل لجميع المدن المغربيه، التوصيل لجميع المدن المغربيه، وان شاء الله غيكون توصيل لجميع المدن الاوروبيه، علاش لا. تحية للاخوات ديال برا اللي عجبهم شحال من حاجة وكنديروا المجهود هكا باش نصيفطوها لهم ان شاء الله باذن الرحمن. هانتوما هذه حتى هي واعره، اللي بغات شي حاجة دوز الخاص نعطيها الاثمنه ونعطيها les marques ونعطيها الجودة في كل حاجه. وانا كنقولها وكنقول البنات دوزو نعطيكم البونات ونعطيكم الاثمنه والربح اللي بغيتوه ديه. اختكم زهره عطيوه ليها، ما بغيتوش خذوا البياسه بصحتكم وراحتكم، غير وجهكم افضل. انا كنقولها وباقا كنقولها، ديك المتابعة وديك المحبة ودوك الدعاوي ديال الخير وداك السوال فيا وفي عائلتي كافيني وموفيني. دي معاك غير 20 درهم على قلت الله اكبر، الحق كافياني. صافي يا بنات، هنا كاينين هادو كيف كتشوفوا ديال العطريه. هادو البنات راهم كاينين كيديروا 4600، الغطايه ديالهم ديال الحديد، هادو الغطايه ديالهم ديال ال inox. غادي نقطع تيساني الاذان ونكملوا. هانتوما بنات بعد ما سال الاذان غادي نكملوا. هنا كاين هاد ال hachoir ديال لاماكوم حتى هي واعره، وصلت المتتبعات شكروها بزاف وشكروا التقطيعه ديالها، شي حاجة اللي top، راني partagé تها معكم. هذه وقيله بقاو ليا فيها شي جوج حبات، انا حطيت كل حاجة منها شوية هكا باش نقدر انني نوريكم السلعة. وهذا الكاس هذا ديال طاتش ديال العصير حتى هو وصل الاخوات شي حاجة اللي واعره، هذا بقى ليا فيه وقيله كاس واحد. هنا كاين هذا الكاس ديال الزاج حتى هو شي حاجة اللي زوينة، حتى هو livré تو حتى للداخله، بصحتكم وراحتكم، شي حاجة اللي زوينة. كاينه هاد ال hachoir هادي فيها جوج ديال les bols كيف كتشوفوا ديال تيسير شيف، ها هي نتوما كتشوفوا، كنحاول هكا نقرب لكم الماس ديالها ال inox ديالها. مشات لمراكش مشات لتطوان، شي حاجة اللي واعرة وشكروها ليا البنات. انا اي حاجة كيشكروها اكيد غادي نولي نجيب منها. هانتوما بنات غادي نجلس لانني كنعيا كيف قلت لكم. هادو غادي نوريه لكم، كان الاذان وكنت قطعت معاكم. عاينه هاد القريعات هادو البنات كاينين في الجملة، الغطايات ديالهم ديال الحديد، هادو الغطايات ديالهم ديال inox، سولوني عليهم بزاف ديال الاخوات، بقاو عندي فيهم جوج حبات. ها هما البنات، ها القريعه كيف كتشوفي كيجيو في الخشيبه ديالهم فيهم تسعود. ها نتوما عاين هاد الغطايه هادي ديال ال inox ماشي ديال الحديد، ديال inox ماشي ديال الحديد، ما كتصديش. ها نتوما شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجيو زوينين. رانا déjà partagé تهم معاكم. غادي نحاول نرجع هذه لبلايصتها. حتى انا عجبوني البنات، نحل شي وحده نديرها في الكوزينة، قولوا لي يقول لي اختي زهره بركة من الباكر بركة. تحية الاخوات المراكشيات. اختي زهره شحال كانت كتعجبنا الدار القديمة، نمشيو عند مولاها نقولوا رجعها لنا. جيتي لهاد الدار هادي باقا ما صلحتيهاش، باقا ما فرشتيهاش، كانت كتجينا الاخرى احسن. وهذا الكاس المعروف ذو جوده عالية، هذا الاصلي ديال لاسور اسباني، راكم عرفتوه اللي فيه بزاف ديال القطع. هذا دابا ن partager ه معكم في شي روتين وغنوريكم الطحين ديالو، فيه الكيسان ديال العطريه واعرين، راه عندي كنخدم معكم به مده ديال 5 سنين، 4 سنين ونص هو عندي في الكوزينة. d'origine شي حاجة اللي واعرة، الناس باعوه لهم على اساس d'origine وما تيعطيوهم غير العادي ديالو، والموتور خفيف ماشي ثقيل، راه كيقولبوها الناس البنات، كيبيعوه لهم ب 550 500 درهم، ماشي الاصلي. هذا البنات الاصلي لاصور الاصلي كيف كتشوفوا، فيه الكاس ديال العصير، فيه الكويسات ديال العصير ديال الوليدات، ما يدوخوكمش هاد كثرة القطاع البنات. هذا كيطحن السفوف، كيطحن العطريه، حتى انا كيطحن السفوف، كيطحن الكفتة، كيطحن الكفتة ديال الحوت، كيطحن كلشي. انا بعدا مهنيني، انا هذا هو الوحيد اللي حاله في الكوزينة وجابده hachoir واحد. راكم كتشوفوني كنصور كيشعل فيه الضو، فيه الكاس ديال، فيه الكيسان ديال العطريه. جوج، وفيه العصاره ديال الليمون، وفيه الكاس ديال العصير، وفيه الكويسات هكا للوليدات. كناخذوا موتور من هذا الموتور ديال العطريه، كنقلبوه على هاد الكيسان هادو. مثلا كديري كل كاس فيه شوية د الحليب، شوية د البنان، وكطحني للوليدات المدرسه. شي كاس اللي عملي في الكوزينه. كاين بزاف د الاخوات كيقولوا لي لا اختي زهره كيدوخنا فيه بزاف د القطع، ولكن انا شي حاجة اللي مشكورة وشي حاجة top وشي حاجة اللي في كوزينتي مده 4 سنين ونص ومازال خدامه ومازال تخدم، ال original. هنا بنات كاينه حتى هاد العصاره هادي ديال قطعه وحده، وكاين هاد ال batteur ديال لاماكوم، شي حاجة اللي واعرة في ال batteur، شي حاجة اللي top. بقاو فيه هذا جوج قطع، اللي بغاتو دوز عندي الخاص نخليه ليه. وهاد العصاره هادي راها البنات واعره، البنات طلبوها ليا في الكحل. دابا البنات في ال stock كاينه في الاحمر، هي اللي كاينه، والشكل ديالها الحمد لله راه زوين. ها هو الاحمر والكحل. كاين اللي كيقول لك ما عجبنيش الاحمر في الكوزينه، ولكن راها زوينه، مجرباها معاكم. كتقطعي جوج قطع. هذه la sœur الاسبانية الاصلية ديال البنات، اللي بغاها يدوز الخاص مرحبا به. وهنا كاين الكاس ديال الوحش ديال 2 لتر، حتى هو باقي ليا فيه شي حبات، اللي بغاتو مرحبا بها. انا كنحاول هكا نوريكم. هانتوما بنات الحلوات، اللي بغى يطحن طحنه وحده فيه 2 لتر. غير هذا الكاس هذا فيه ديال 700 درهم، وفيه ديال 400 درهم، وفيه ديال 220 درهم، وهو نفس الكرتون نفس الكاس، الكاس ديال الوحش. وفيه الالوان ديال 220 درهم، فيه الكاس ديال العطريه، هذا ما فيهش الكاس ديال العطريه باش نكونوا واضحين. شو ما وريتكمش البنات، المقالي وريتهم لكم. بالنسبة الكاس ديال inox، بصحة البنات اللي وصلهم هذا الصباح، هذا مشى من مراكش لهيها. هانتوما كتشوفوا، كتنساو لي السميات ديال المدن. غزال بزاف هذا الكاس ديال ال inox. هذه ال crêpière، كاين اللي كيعرف يخدم بها واللي كاين اللي ما كيعرفش يخدم بها، كدير les crêpes حتى هي كاينه. صافي البنات، الا نسيت شي حاجة راني نسيتها، les articles ها هما قدامكم. كاين شنو اللي كاين البنات؟ كاين هادو كيف كتشوفوا، سولوني عليهم الاخوات ديال الاربعة ديال القطع اللي كنديروا فيهم les pâtes، حتى هما كاينين. اللي بغاتهم دوز عندي الخاص. وانا كنصوركم هكا الفيديو باش ما يجيش طويل. نشوف شحال فيه هذا، فيه 18 دقيقه. الا نسيت شي حاجة بيناتنا الواتساب، ال numéro قدامكم. بزاف الناس كيتصلوا بيا تيبقاو يقولوا لي واش هذا خدام واتساب؟ خدام واتساب. اللي بغات دوز واتساب تحط ليا message، les messages راهم كيطلعوا قدامي وكنبقى ندوز شي بشي. مرحبا بكم. هانتوما بحال اللي في الكوزينة ديالي، شي حاجة اللي زوينة راك بارطاجيتهم معكم وعجبوكم وسولتوني منين شريتهم، ها هما متواجدين دابا. اللي بغاتهم الدوز الخاص. بالنسبة للكوكوط ديال البوطون تسالت ليا البنات، اثنين ان شاء الله بحول الله غادي تدخل. نقدر نخلي لكم التصويره ديالها هنا، بزاف ديال الاخوات كيسولوني عليها. دابا كاينه هاد الغزالة هادي سميتها غزاله، هادي واعرة، شي حاجة المانية top de top ديال inox واعره. وانا غادي نحل وحده ان شاء الله وغادي نحطها في كوزينتي وغنهز عليا دوك الكبارات، لانهم كيطيحوا لك الكتاف بالغسيل، وتقلبيها في الشبكة ولا تهزيها تخشيها في la vaisselle كتشد لك l'espace. غادي ناخذ هاد 4 لتر غنبقى نطيب فيها حتى لا نصبت حريره. والله القسم البنات باذن الرحمن الا خلانا الله سبحانه وتعالى لشهر رمضان مت المسامحة، ترحموا عليا وتهلاو في وليداتي معاكم. ماشي اللي غادي نقدر نقول لكم. هانتوما البنات كتشوفوا غزاله، غادي نبقى نصفيها حريره وندورها ونشربوا ديك الحريره ديال نهارها. ولا بقاو جوج زليفات الغد لي راجلي كيشرب نص زليفه، انا كناخذ زليفه وولادي ما كيذوقوا دوك جوج معالق، يعني كافيه. يعني عرفتي والله العظيم هذيك اللي يديها حمرين حتى هي صغيرة، ولكن غير ملي كنزيدو غير طرو جوج كتولي كوكوط ثقيلة. هذه ثقيلة بالجودة دابا، ولكن على قد يديك غادي تتحكمي فيها. اللي باقا ما حطاتش like الفيديوهات ديال المبيعات ما كتحطولهمش ال like البنات، ما غيطلعوش الناس وحدين اخرين، وناس وحدين اخرين ما يتقداوش مع عندكم، مع عند ختكم زهره. حطوا like الفيديو، حيت انا وليت كنركز معكم على المبيعات، كنبقى نوريكم هادي وهادي وهادي. واحد الاخت سولتني على الجلدة ديال ال pack ديال الكوكوط من مدينة العرائش. تحية كبيرة للناس ديال العرايش. الجلدة نفس الجلدة fixe، هانتوما الجلدة fixe fixe fixe، ماشي دوك الجلدات الدايرين اللي كتحط كتقيسها السخونيه كتدلى وكتهبط لك فوق وسط الطنجره. هادي fixe البنات. وحتى الكوكوط مولات ال bouton اللي انا partagيتها معكم في بزاف ديال les vidéos، حتى هي فيها الجلدة عريضة و fixe. ما ركزتش معكم على هذا الموضوع هذا لان الناس بزاف كيسولوا على هاد les détails ومن حقهم. هاد المقالي هاد واعرة، بايلا اللي كتحط في الفطور شي حاجة مالحه، فخيضات ديال الدجاج، شي صدر ديال الدجاج بشي صوص بيضة مع شي روز. عندهم عده استعمالات، ندير فيهم شي plat ديال الروز بالخضر كاملين مع la dinde مع اللحم، شي حاجة اللي واعرة وكنحطوه في الطبلة هكا. هادو البنات راه كاينين عند موالي الحوانت، راه يدي كضرني بالثقل، كاينين ولكن راه ماشي هادو. انا براسي سولت عليهم، كنت باغا وحيده ولا جوج هكا الاستعمال اليومي، ولكن راه ماشي هادو. راهم فيهم داك النميشات كيبانوا لكم، غتقولوا لي كاينين، ولكن نجيبوا هادوك. انا ما بغيتش نجيب دوك الخفاف ونجيبوا هادو. هذا لا راه الثقل. بالنسبة للبنات اللي سولوني البارح، كيزا اختي زهره الهضره، ولكن انا هنا راه دايرة لكم فيديو باش كنشرح لكم. اختي زهره واش يمكن لك تعطينا مقيله وحده؟ انا كنتمنى انهم يمشيو pack، يعني باش ما تمشيش ليا الكبيرة وتبقى الصغيره. انا بغيتهم تهزهم شي وحده ديرهم في واحد الركن من الاركان ديال الكوزينة ويبقاو قدامها ثلاثه، هي وليداتها كتجبد الصغيره، هي امها وباها كتجبد ال moyenne، العائلة الكبار مجموعين كتجبد الكبيره. بالنسبة للحشوات، بالنسبة لاي حاجة باغا تحطها فيها، غدير غير plat ديال البيض ومطيشه مجموعة لخمسة د الناس، غديروا فيها وتحطوه في مقيلتو، شي حاجة اللي واعرة اختي. تقال وبالغطايه وبلا spatule ديالها تحركي بيها باش اختي ما تجرحيهاش، الله يرحم لك الوالدين. كيف ما كانت la qualité ديال الكرانيت ديال المقالي، جبت مقالي ب 1200 درهم، وجبت مقالي ب 900 درهم، وجبت مقالي ب 750 درهم. ولكن خليوني يا البنات، كاينين الذواقات، كاينين العشاقات، كاينين الناس اللي كيعرفوا الجودة ديال الماعن. une fois كتشوفهم وكتشوف la marque وكتشوف الطبعة وكتشوف كتفهم في الماعن، كتقول هذا ال pack بغيتو وكتاخذو قبل ما نصورو في اليوتيوب. علاش؟ راه كنعطيها شي حاجة اللي واعرة بصحة البنات اللي خداو كاملين، شي حاجة اللي top. كتحط لك واحد ال pack ب 700 ولا 750 ولا 800 درهم ولا 900 درهم ولا 1000 ولا 1200 درهم، وكتهنى من ديك 5600 4600 تقشرات كحالت الكرانيت ديالها بدا كيطلع لك في الحليب. راه كاين المواقع دابا، هضره كتجبد هضره لانني كنتفكر، كاين المواقع اللي حطوا packات ديال الكرانيت ب 1250 1300 درهم، pack فيه ثلاثة طنجرات وجوج مقلات. ما غنذكرش الاسماء، والله العظيم البنات لما خداوهم الناس قلبوهم ووراوهم ليا zéro، لان موقع غير مطلع الثمن، اما la qualité في ديك ال pièce ما كنهضرش. تحية للمواقع، كاين الناس اللي مزيانين والسلعه ديالهم مزيانه. انا كنهضر لك دابا ولا طرق طرق حل الموقع حط فيه الماعن بيع، فهمتوني؟ والجودة ديالهم ما خرجتش ليهم مزيانه. ولكن الناس، كاين الناس اللي كنقول لكم كيعرفوا les marques وكيعرفوا تكنو سويس. البنات خداو تكنو سويس في المقالي، الثمن طالع. اختكم زهره كدي معاهم 40 درهم، 60 درهم، 45 درهم في les pièces، ولكن كتحط في دارها شي pack اللي يا سلام. ما كرهتش نخليكم تصور هنا لان جات شي سلعه طارت غير في الواتساب. ما غاديش نطول عليكم بزاف في الفيديو. اللي بغات شي حاجة دوز ديال الخاصه، نتوما عزاز وغاليين ودائما عيني تدمع في الواتساب. كيف ما كاين الخايبين كاينين الزوينين، الله يقدرني ويقدركم ودائما نجيب لكم الجديد. ما نطولش عليكم في هذا الفيديو بزاف، كنبغيكم بزاف. نتلاقاو في الواتساب. واللي بغات شي حاجه، درت لكم هذا الفيديو السبت، اللي بغات شي حاجة غادي نلومباليها ال week-end، يعني الحد ولا ليلة السبت اليوم واثنين في الصباح باذن الرحمن غادي تخرج وغتوصل عندك الثلاث ان شاء الله باذن الله. وتسناو فيديو ديال الاثنين فيه شي حاجة اللي كيسولوني عليها البنات. كاينه القلايه الهوائيه، ما غنزيدش نحرق المراحل، كاين بزاف جاي واحد السلعة واعرة وفيها العدد محدود. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الطحانه، صبروا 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 صبروا، نسيت. Oups، هانا جيت البنات. طحانه لاماكوم الاصليه، قراو ليا les packs فيهم كاملين خرجوا. طحانه تاوريرت، هذه كانت بقات اخر قطعه خداتها الاخت، ولكن السلعة جاية 2 في الصباح ان شاء الله باذن الرحمن. اللي بغاها وتقدر توصلني حتى غدا، اللي بغاها ديال 250 غرام، ديال 150 غرام، 2 في الصباح ان شاء الله غتكون عندي. في الفيديو اللي قلت لكم انا غنحط لكم. اللي بغات شي حاجة في الاصليه، في لاماكوم الاصليه، الثمن جد مناسب، الدوز ديال الخاص، لانني هادو دابا ملي كنكتب عليها صافي بقى لها غير l'emballage وندخلها في ال site باش يجي يهزها باش توصل لمولاتها. صافي، هادشي اللي كاين البنات. هنا كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، غادي نحط لكم باش ينزل لكم دغيا. نهاركم مبروك. شكون اختي اللي خارجه؟ شكون اللي جالسة مع وليداتها؟ شكون اللي دايرة شي مسيمنات تذوق ختها زهره وشي بغيرات اختي وشي بريريت ديال اتاي؟ وليت جي انا وليت غير مع المواعن والبيع والشراء ومع المتتبعات ديالي، وكنشري من الزنقة كل ما كانت حداقه وما عرفت شنو. ولكن ما يمكنلكش انك ديري كلشي يا البنات مع الوليدات. الله يقدرنا ويقدركم يا رب العالمين. عرضوا عليا في الكذوب، ذوقوني. صافي يا بنات الحلوات، نخليكم، ندير لكم الفيديو ينزل ونوض انا نوجد شي حاجة تكون متيوله وثقيله لوليداتي ال goûter. كنقول لكم لهلا يخطيكم، ونتلاقاو في الواتساب في امان الله. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، راكم عزاز وغاليين، اقسم بالله الا راكم عزاز وغاليين. دوزوا الواتساب، مرحبا بالجميع.